أحد خالق خلق وقديم ذاتا وصفاتا فله العز كمالا عز كمالا. حي ومريد وسميع وبصير والقادر قيوم هو الله تعالى والقادر قيوم هو الله تعالى. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا والشكر لمن صور حسنا وجمالا. لا زال هو مالك ملك وبري نقصا وحدوثا وله الفضل كمالا فضل كمالا. قد كان ولا شيء ولا شمس ضياء لا نار ولا نور على